بطولة واحدة بس كل لعيب بيحلم انه يلعب، كل منتخب بيتمنى انه يكسبها، وكل الجماهير بتستمتع بكل لحظة فيها حتى لو كانت صغيرة. البطولة دي كأس العالم، وهي مش مجرد بطولة، ده حلم بيتمناه اي لعيب في الدنيا انه يشيل الكاس دي لانها كاس المجد. بس سؤال، البطولة دي ظهرت ازاي وبدأت امتى وايه الهدف اصلا من وجودها؟ بس قبل ما اسمعك الحدوتة، كوباية قهوتك اللذيذة واسمعني الكام دقيقة الجايين دول. في بداية القرن العشرين الكرة كان بدأت تنتشر شوية في أوروبا وفي أمريكا الجنوبية، ولكن كانت بشكل محدود، كانت محلية بس، يعني كل دولة كده بتلعب مع نفسها وكل سنة وانت طيب. ووقتها ما كانش فيه غير بطولة رياضية واحدة بس، وهي الأولمبياد. بس الفيفا ما كانتش بتحبها، بس كان فيها حبة مشاكل، زي مثلا إن هي ما كانتش احترافية وبتفرض قيود شديدة جدا على اللعيبة، والسبب الأهم إنها ما كانتش بطولة مخصوص بس لكرة القدم. وهنا بقى ظهر عمنا جول ريميه، والراجل ده قصته أغرب من الخيال. عمنا جول كان بيلعب 10 طاولة في الشانزليزيه الرئيسي، وجه في دماغه سؤال، هو ليه ما يبقاش فيه بطولة بتجمع كل المنتخبات وتبقى بشكل احترافي ومخصوصة بس للكورة ومن غير قيود على اللعيبة؟ ومن هنا جات له الفكرة بتاعت كاس العالم. عمنا جول ما كدبش خبر، وهوب قام طالع على الفيفا اللي بالمناسبة هو كان عضو فيها، وقام ضارب الباب برجله وقال لهم استنوا، أنا عندي فكرة تتقل بالدهب وهنعملها من الدهب، وهي كاس العالم. في الأول الفكرة اترفضت طبعا عشان أسباب كتير، وأهمهم إن السفر وقتها ما كانش بالسهولة بتاعت دلوقتي، ولا كان في حتى الفلوس اللي تقدر تعمل كل ده. وجول الفكرة ما وقفتش في دماغه، فضلت تكبر لحد ما سنة 1928 الفيفا وافقت على القرار. وبالمناسبة جول كان رئيس الفيفا وقتها. بس كان في شوية أسئلة كده ملهاش إجابات، زي مثلا اللي هيكسب البطولة دي هياخد إيه؟ وهتتلعب فين أصلا؟ وهل في منتخبات هتوافق ولا لأ؟ وخلينا نمسك مع بعض نقطة نقطة ونتكلم فيهم. يعني مثلا اللي هيكسب كاس العالم ده هياخد إيه؟ وهنا جه دور إيبل لافلر، وده كان فنان فرنسي، وقال لك أنا يا عم اللي هصنع الكاس دي، بس كان لازم يتعمل لها شروط معينة وكانت محتاجة فلوس كتير جدا. وهنا جه دور برضو عمنا جول، وقال له يا عم مالكش دعوة بالماديات، أنا هشيلها توتو على كبوته. وفعلا الفنان الفرنسي صنع كاس العالم وعمل شكل التمثال عبارة عن ست اسمها نايتي، ودي في الأساطير اليونانية كانت إله النصر، وشايلة كاس فوق دماغها وكأنها بتقول إن ده المجد. ونيجي بقى لنقطة البلد المنظمة. الفيفا كان بيدور على بلد تنظم كاس العالم، وهنا ظهرت الأوروجواي، وبعتت للفيفا قالت لهم أنا أحق واحدة إن أنا أنظم كاس العالم. في الفيفا قال لها ليه يعني اشمعنى؟ قالت لهم لا ثانية واحدة، أنا كسبانة الميدالية الذهبية في الأولمبياد سنة 24 و28، وأنا هقول لك حاجة كمان، أنا كمان هتكفل بمصاريف سفر وإقامة المنتخبات دي، وهعمل لك تنظيم يشرفك قدام العالم كله. وهنا الفيفا حطت رجل على رجل وقالت لها سيبينا شوية نفكر. بس في المستخبي كده الفيفا كانت بتقول دي فرصة هايلة، هو احنا أصلا كنا نحلم إن البطولة دي تتنفذ؟ ونيجي بقى للسؤال الأخير، مين المنتخبات اللي هتشارك في البطولة دي؟ عمنا جول بعت لكل الاتحادات بتوع الكورة اللي موجودة في العالم كله، وفيهم اللي وافق وفيهم اللي ما وافقش. من الآخر كده مجموعة دول كان 13 دولة بس، يعني تقريبا ربع العدد اللي بيشارك دلوقتي. وفعلا سنة 1930 بدأ أعظم إنجاز كروي في التاريخ، والفيفا وقتها طلعت قرار إن اللي هيكسب البطولة دي 3 مرات هيحتفظ بالكاس للأبد. والبطولة دي فازت بيها الأوروجواي، ومش تطبيل ومش أي حاجة عشان هي في أرضها، ولكن فعلا الأوروجواي في الفترة دي كان منتخب صعب جدا إنك تكسب. وفعلا البطولة حققت نجاحات قوية جدا، وبقت بطولة عالمية بيستناها كل الناس حوالين العالم. وسنة 1966 وقبل كاس العالم ما يبدأ بكام يوم حصل حدث غير مجرى البطولة دي للأبد. البطولة دي كانت بتتلعب في انجلترا، وانتوا عارفين ان الكاس بيوصل قبل البطولة ما يبدأ بكام يوم، لكن اللي حصل ان محدش كان متخيل ان كاس العالم يتسرق. ايوه زي ما سمعتني كده بقولك اتسرق. والصحافة ساعتها مسكت الفيفا غسيل ومكوى يا معلم، ايش منشط هنا على كلمتين هنا، والفيفا بقت في نص هدومها ومش عارفة تعمل ايه، والشرطة البريطانية مش عارفة حتى توصل لمين اللي عمل كده، لحد ما ظهر بيكلز. ولا مؤاخذة في الكلمة ده كان كلب، ايوه كلب، وان كان ليك حاجة عند الكلب قول له يا بيكلز. في يوم من الايام وقبل ما البطولة تبدأ لما الكاس اتسرق كان في مواطن بريطاني بيتمشى في الشارع ومعاه مؤاخذة كده الكلب بتاعه،
والكلب ده كان عايز يلبي نداء الطبيعة، فوقف جنب حيطة كده وقال لك هصرف نفسي. هوب تك تك طلع بالكاس في بقه. وده اللي استغربه كل العالم، كلب هو اللي لقى كاس العالم؟ ايوه كلب هو اللي لقى كاس العالم، وتحول بيكنز من كلب عادي للبطل اللي لقى كاس العالم. بس عايز اقول لك معلومه، ان لحد النهارده هما ما يعرفوش مين اللي سرق، ودي اول مره يتسرق فيها كاس العالم. بس ما كانتش الاخيره، لانه اتسرق مره تانية في البرازيل سنه 83، والمره دي بقى ولا كان في كلب ولا حتى قط، والمره دي الكاس ده بقى محدش لقاه، وبرضه لحد النهارده محدش يعرف مين اللي سرقه. وبالمناسبه الفيفا كانت عامله قرار ان اللي هيكسب كاس العالم 3 مرات هيحتفظ بيه للابد، وطبعا مفيش غير دوله واحده عملت كده، البرازيل. من اواخر الخمسينيات لحد بدايه السبعينيات البرازيل سيطرت على العالم كله كرويا، لعب ومهاره وذكاء. هي مش بس كانت بتكسب، كانت بتمتع كل الجماهير، لدرجه ان الناس كانت بتستنى ماتشات البرازيل عشان بس تروح مبسوطه، لدرجه ان هم عملوا اسلوب لعب خاص بيهم هم اسمه السامبا. وده ما جاش بالحظ والفهلوه، ولكن البرازيل وقتها كانت بتمتلك اعظم لعيب في تاريخ الكره وقتها، بيليه، الجوهره السمراء. بيليه وقتها كان عنده 17 سنه بس. تخيل يا مؤمن انك في تانية ثانوي وكسبت كاس العالم. ومش بس كده، ده الجماهير شالاك على كتافها وبتهتف بيليه بيليه بيليه. والبرازيل وقتها كانت بتكتسح اي منتخب يقابلها، لدرجه ان كل منتخب كان راح يلعب البرازيل كان بيقول هنخسر كام النهارده. ومن بعد البطولات اللي بكلمك عنها دي كلها، البطوله طبعا شعبيتها بدات تزيد، وده اللي هينقلنا لمرحله تانية وهو الجمهور. وزي ما البطوله كانت بتتطور كل سنه عن التانية، برضه الجمهور كان بيتطور معاها كل سنه عن التانية. الجمهور زمان غير جمهور دلوقتي. زمان كان يا دوبك شويه ناس يروحوا يقعدوا في المدرجات ومعاهم كام علم، وحتى ما بيشجعوش، هم بس بيتفاعلوا مع الماتش. انما دلوقتي المدرجات اتملت اعلام، وبقى في اناشيد محفوظه واغاني كمان بتتعمل مخصوص للفريق اللي انت بتشجعه. وزمان الماتشات ما كانتش بتتذاع، انما النهارده اي جون بتجيبه او اي لقطه بتعملها او حتى كورنر بيترفع تاني يوم بيبقى ترند على السوشيال ميديا. وخليني اقول لك ان سنه 1950 في نهائي كاس العالم بين البرازيل والاوروجواي حضرها 200,000 مشجع. انت فاهم الرقم؟ وارتباط الجماهير بالبطوله دي كان بسبب كام لعيب كده، منهم دييجو ارماندو مارادونا، اللي سنه 86 يا مؤمن لعب البطوله دي بطوله، ايوه حرفيا بطوله، وخد كاس العالم للارجنتين ورفعه بنفسه وبقى اسمه يتذكر في كل كتب التاريخ. وزيدان ورونالدو الظاهره وكريستيانو وعمي وعمك وعم الناس ليونيل ميسي. مش عايز الناس بتاع كريستيانو تحز في نفسيتها مني، ولاعيبه كتير على مدار التاريخ ما تعدش. بطوله كاس العالم بطوله مهمه جدا، مش بس عشان هي كوره، ده صراع تاريخي وصراع على الكبرياء، وساعات بيبقى صراع سياسي. كل ماتش بيبقى وراه قصه، وكل بطوله لازم يكون فيها بطل يتكتب اسمه في التاريخ. ومن 1930 لحد النهارده كاس العالم فضل يكبر وتحول من فكره مجنونه محدش راضي يصدقها ولا مقتنع بيها لاكبر حدث كروي في التاريخ. والكاس من تمثال بسيط لايقونه بيحلم يشيلها كل لعيب كوره. نسيت اعرفكم بنفسي، انا علاء في برنامج انا علاء. اشوفكم الحلقه الجايه.